السلام عليكم. كنوز ربانية موجودة عندكم بالبيت، تابعوني لنهاية الفيديو لحتى تستفيدوا. ليه؟ لأنه اليوم عنا كتير أفكار مهمة كتير لفصل الشتاء. بداية عندي البصلة مثل ما شايفين، بدي شيل هيدي القطعة من تحت. البصل اليابس موجود بكل بيت، قوموا جربوا هيدي الطريقة لأنها كتير مهمة. هون خليت البصلة توقف، هلأ بدي اقطعها بهيدا الشكل مثل ما شايفين. هلأ بدي فضي البصلة كلياتها من الداخل، لأنه بدي حط بقلبها بعد شوي مادة كمان موجودة عنا بالنملية، لأنه رح نستفيد منها كتير. بفصل الشتاء أكتر الشي أحبائي الولاد بيسعلوا، بصير عندهم زكام، بصير عندهم كحة كتير قوية أو سعال، بس الأم قليل جدا ما يصير عندها هيدا الموضوع. والسبب لأنه هي بتضلها أصلا بالمطبخ عم تشتغل بالبصل، عم بتشم ريحة البصل، عم بتقطع البصل. البصل كتير مهم أصلاً أو إجمالاً. البصل الني أحبائي بفتح الأنف وبيخفف من انسداده، وبيعمل على إفراز كل السوائل الموجودة داخل الأنف، أو بيساعد على إخراج كل الإفرازات. كمان بيساعد على نزول الدموع يلي هي كتير مهمة. بحس الواحد أو بحس الشخص بشعور الراحة مجرد ما إنه ينزل الدمع منه. بعد نزول الدمع بحس براحة، خاصة إذا كان عنده زكام كتير قوي. هون بعد ما عملت البصلة بهيدا الشكل رح جيب هلأ السكر، وبدي حط ملعقتين كبار من السكر، وبدي غطي البصلة وبدي اتركها تقريبا 12 ساعة. يعني فينا نعملها قبل بنهار لتاني يوم، ضروري تنترك 12 ساعة. بعد 12 ساعة رح فرجيكن شو رح يصير، انطروني. رح حطها على جنب لبلش بالوصفة التانية لحتى فرجيكن اليوم الكنوز الموجودة عنا بالبيت. عجنب عندي طنجرة رح حط بقلبها مي، بدي حط بقلب الطنجرة ورق البصل، بدي حط كمان الليمون الحامض، حتى إذا موجود عندكن برتقال كمان فيكن تقطعوا وتحطوا بالماء البرتقال وتغلوهن. كمان بدي نزل فوقن ورق الغار. ورق الغار كتير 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 مهم أحبائي. بعد الغليان بيفتح المجاري التنفسية وبيقلل الاحتقان بحالات الزكام وبيهدئ الصدر. هون بعد ما غليناهن منقدر انه نستنشقن، هيدا البخار نستنشقه، او منقدر نشيلن كلن ومنحطن بجاط بلاستيك كرمال ولادنا ونغطيهم كرمال طبعا الأمان، لأنه الطنجرة بتكون كتير سخنة وبيقدروا إذا كان عندهم كحة أو سعال أو زكام كتير قوي يشموا أو يستنشقوا هيدا البخار المتصاعد. الزيوت العطرية الموجودة بقلب الورق الغار كتير كتير مهمة ومضادة للبكتيريا، وبتفتح المجاري التنفسية وبتقلل من احتقان الأنف بحالة الزكام. عن جد كتير مهمة وصفات اليوم. هون بعد 12 ساعة بدي فرجيكن شو صار عندي بالبصلة. قوموا هلأ جربوا الطريقة وشوفوا بعد 12 ساعة، بس أنا حطيت بقلبها سكر. شوفوا شو صار عندي، مادة مثل الزيت تقريبا. هيدي منقدر انه نشربها على الريق بحال كان في سعال كتير قوي، بتهدي السعال او الكحة. كتير كتير مهمة. اعملوا بحث عن البصل والسكر وقت نحط السكر داخل البصل وشوفوا قديش مهمين. ملعقة واحدة على الريق
بتكفي إنها تقضي على السعال. عندي هون على جنب بصلة فتحتها بهيدا الشكل، حطيت بقلبها الليمون الحامض اللي أنا سلقته مع ورق الغار متل ما شايفين، والبخار كله عم يتصاعد منهم، ورح نغطيهم ومنقدر إنه نخلي ولادنا أو حتى نحنا نستنشق هيدا البخار اللي عم يطلع. متل ما قلتلكن بخار اللي عم يطلع مع البصل الني الموجود حدي بحفز على إفراز كل السوائل الموجودة بالأنف، وإله خصائص مضادة للبكتيريا كتير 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 مهمة. وإذا كان حدا عنده زكام كتير قوي بخف، جربوها للطريقة. فيكن تحطوا بس البرتقال أو فيكن كمان تدخلوا ورق الغار المغلي هو وكتير سخن. الموضوع عن جد كتير مهم أحبائي. بنقدر طبعا نعملها بهيدا الشكل لحتى نحفز ولادنا إنهم يقدروا يستنشقوها ويكونوا كتير مرتاحين. كمان عندي هون ليمون الحامض، بعد ما استعمله ما برمي أبدا، بحطه بالبراد بكيس وبستخدمه أكتر الأوقات، بعمل منه بديل الزهورات. بحط ليمون الحامض، بحط البرتقال والقشور كمان متل ما شايفين، وبغليهن كتير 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 منيح متل ما شايفين أحبائي. بغليهن لحتى تطلع هيدي المادة الصفرة متل ما شايفين، وساعتها منشربن مع العسل. أنا عندي نوعين من العسل، عندي العسل الأسود والعسل الأصفر. وقت يكون أي شخص عنده سعال كتير قوي يبتعد عن السكر، وبحال ما في عنده العسل يقال إنه مفروض ينحط السكر مع المادة اللي عم تنغلى كرمال تروح المواد السيئة منه. بس بما إنه عندي عسل رح حط العسل الأسود والعسل الأصفر، والعسل معروف قديش هو مهم. هيدا كان فيديو اليوم أحبائي، إن شاء الله تكون الأفكار عجبتكم وحبيتوها. إذا عجبتكم أفكار اليوم بسرعة عملوا شير لكل أصحابكم، وإذا بعدكم ما اشتركتوا شو ناطرين، بسرعة اشتركوا بكبس كلمة اشتراك أسفل الفيديو مع تفعيل الجرس الأحمر، وخبروني حضراتكم من أي بلد عم بتشوفوا هيدا الفيديو. هيدا الزهورات اللي أنا عملته بقدر دايما اشربه كل يوم بالليل أنا وعائلتي، كتير مهم وبيقوي المناعة. أنا هلأ بدي ودعكم، إلى اللقاء.